Step-Out, c'est une initiative par laquelle on vise à pousser les étudiants à sortir de leur zone de confort et يخرجوا شوية من le cadre ديال القراية ولا الأنفي ولا البوليكوب. لو ميدسان بغينا نخرجوه من هذا لو تيتر ديال ان ميدسان ولا ان تكنيسيان يرجع لذاك اللقب اللي كان عنده شحال هذه في الثقافه ديالنا اللي هو الحكيم. بحال في هذه ليديسيون جبنا انس يقين اللي هو رحاله مغربي، جبنا بابا لؤي باغ اكزومبل اللي غيهضر لهم على لا ميديتاسيون. حتى لي سبيسياليز اللي معانا عندهم تجارب كبار في الحياه في القوافل الطبيه. وملي كتخلق انت هذا الجو ديال دي زيتيديون ميديسين كيتلاقاو مع المثقفين المفكرين ناس عندهم تجارب مع دي سبيسياليست كتحطهم في واحد لومبيونس ضروري ما كيرجع لواحد اخر. C'était pas des cours de la faculté, mais c'est surtout des présentations avec des cas cliniques qui approchent un peu l'activité d'un médecin dans son cabinet ou bien d'un interne aux urgences. ما كاينش ان شيما تيب نقدر نختار حياتي كيف ما انا بغيت. جو بو اسوسيي هاد لا باسيون كو جي بور لا ميديسين الحوايج اخرى باش ما نبقاش فيجي في واحد ليدي بريكونسيو ديال ان راه لو ميدسان سي توجور هذيك لا بيرسون دو لا بلوز بلونش اللي تتبقى تخيط في عباد الله ولا تبقى لا. انا دابا شخصيا المرحله ديال كليه الطب ما راهاش بعيده اللور بزاف، فهي قريبه. فانا كنستحضر جميع الاكراهات اللي كانوا، جميع الضغوطات، جميع المشاكل اللي كانوا في التكوين. ومن هذا المنطلق كنحاولوا انه يعني الماده اللي غادي نقدموا لي ورك شوب ولا لي زاتوليي ولا يعني التكوين يكونوا قريبه لهاد لي سوسي ديال الطالب ديال كليه الطب. كتبقى لا فورماسيون ديال لو سي جي كانت فريمون زوينه باسكو لو سي جي كتبقى واحد لا بيت نوار ديال لي زيتيديون ميديسين وديال لي ميديسان. ملي كتلقى شي واحد اللي يعطيك الوقت ويسهلها عليك توجور بيان. دائما نحاولوا نخرجوهم كومطا دي سورتي على ارض العمل احسن ما يبقاو دائما مكتبه الدار. خصهم يعرفوا كيسكو سافو دير ديتر ان ميدسان. جيت لستيب اوت باش comme étant un instituteur de méditation نحاولوا نوريو les étudiants de médecine واحد l'aspect qui est un peu décalé par rapport à leur être. Peut-être ça va les aider aussi à comprendre les émotions de leurs patients et peut-être aussi à proposer des séances de méditation à leurs patients pour des pathologies spécifiques. Donc c'est une expérience nouvelle d'un groupe d'étudiants en médecine pour leur apprendre la médecine en dehors du cadre médical pur et dur, faculté et ainsi de suite. السيستم ديال لا بسيكياتري عجبتني بزاف باسكو هضرنا على سميتو لي ستيم دو سوان. هضرتينا على دي تروك كي انتيريس ان étudiant en médecine هما لي cas schizophrènes, les troubles bipolaires, etc. شي حوايج اللي بحال هادي ما عمرنا ما كنا كنفكروا فيهم، ما عمرنا ما درنا واحد ما خرجنا من لاكغاباس ديالنا ديال دي زيتيديون وحاولنا نفكروا ونشوفوا واش صح هادشي اللي بغينا نديرو، كيفاش اننا نجمعوا بين لي غاز اللي كانوا عندنا شحال هادي ونوتر كارير ميديكال. حاولنا اننا نعطوهم مجموعه ديال الحالات اللي كيتوضع فيها كيكون فيها شخص في حاله خطر، فكيفاش يدخلوا كيفاش يعطوا داك الشخص. C'est vraiment extraordinaire. Le prof كان عنده الخاطر, il nous a expliqué les procédures, on a vraiment pratiqué.